دكتورة ميسم، قائد فريق عيادات متنقلة في مدينة الرقة. بدأنا العمل في العيادات منذ فترة نزوح أهالي عفرين والشهبة من مدينة حلب بسبب الأوضاع التي تعرضوا لها. بدأنا العمل في معاينات الأطفال والداخلية والنسائية، بالإضافة إلى دعم نفسي وتثقيف صحي. تتضمن الدعم النفسي إسعاف نفسي أولي، دعم نفسي حول الضغوط النفسية، عن المثقف الصحي يعطي جلسات جرب، نظافة شخصية، توعية صحية، مضادات حيوية، إسعاف نفسي أولي كمان. طبعا عياداتنا تتضمن مضادات حيوية، مضادات التهاب، مسكنات، أدوية ضغط، أدوية سكري، حالات جرب، حالات قمل، حوامل، نسائية. بشكل عام يعني عم نغطي إن شاء الله مراكز الإيواء كافة. نحن نتمنى إن شاء الله بأقرب وقت تنحل الأمور وترجع الأهالي عفرين وأهالي شهبة إلى بيوتهم، وإن شاء الله يعم الأمن والسلام، ودمتم بخير. شكرا.